ازيكم يا جماعة؟ احنا دي الحلقة الرابعة من الكبسولة، وهنتكلم النهاردة عن ال On Demand Content. يعني ما اعرفش لو سمعتوا عن الموضوع ده او لسه ده موضوع جديد، بس هو ده اللي بيغير كل المنظومة بتاعة الميديا والتلفزيون والبرامج وكل حاجة ليها دعوة بالإعلام في الفترة اللي فاتت وفي الفترة الجاية. خلينا نبدأ بمثال قوي جدا، وهو شركة ديزني. أكيد كلنا عارفين شركة ديزني اللي بتعمل الكرتونز والكاركترز اللي كلنا عارفينها من واحنا صغيرين. ديزني قررت ان هي في 2019 هتبتدي تعمل حاجه اسمها ديزني بلس، ودي هتبقى المنصه او البلاتفورم بتاعها للاون ديماند كونتنت. ليه ده بيحصل وليه الموضوع ده بيحصل؟ هشرح لكم بسرعه. يعني اول حاجه الناس ابتدى فكرها يتغير، ما بقوش عايزين يقعدوا قدام تلفزيون يقعدوا يقلبوا ويستنوا ويستنى الحلقه جايه امتى والبرنامج ده الساعه كام ويعدي على اعلانات والكلام ده كله. بقى انا عايز اتفرج على الحاجه دي دلوقتي، فانا هخش اتفرج عليها. لو اي ما اجيب حاجه او جالي اي حاجه ايمرجنسي او اي حاجه طارئه، اقدر ان انا ادوس بوز واقوم وارجع وبراحتي وكل حاجه. ما بقاش فيه الفكر بتاع مسلسل الساعه 8 وفيلم الساعه 9 وان انت لازم تفضل قاعد مستني تقعد قدام التلفزيون. هنتكلم بقى على السوق ده بشكل عام. السوق ده مقسوم 3 اجزاء. اول جزء هو الجزء بتاع الاوديو بشكل عام. الاوديو اللي هو الاوديو بوكس، زي اوديبل او زي كتاب صوتي او زي اقرا لي، اللي هو بدل ما تشتري كتاب او بدل ما تبقى لازم تتفرج على فيديو للكتاب عشان تسمعه، ان انت بس بتسمع الكتاب ده كله على البلاتفورم دي او على المنصه دي. الكتاب ده ممكن يبقى انجليزي في اوديبل اللي هي تابعه لشركه امازون، او عربي في حاجه زي كتاب صوتي او اقرا لي. الجزء الثاني هو الجزء بتاع الاغاني، اللي هي الاغاني العاديه. وده اللي شفنا الفتره اللي فاتت فيه ظهر لعيبه جداد جدا في الشرق الاوسط. زي كنا شفنا انغامي الفتره اللي فاتت كانت موجوده، اللي هي يعني الكوفاوندرز بتوعها او الناس اللي بداوها ناس من العالم العربي. دخل الملعب الفتره اللي فاتت ديزر وسبوتيفاي، ودول وحوش الصناعه دي في العالم. ف يعني متوقعين ان المنطقه بتاعه الاون ديماند سونجز دي هيبقى فيها صرف كتير جدا في الفتره الجايه. والشق الثالث هو البودكاست. اكيد احنا شفنا وسمعنا بودكاست قبل كده. هي يعني ببساطه شديده جدا، هي انت ممكن تخش تسجل بودكاست وحد تاني يسمعه، وهي اسهل بكتير قوي في كل حاجه، بس مختلفه. يعني الكواليتي بتاعها مختلف عن الاثنين اللي في الاول. فخلينا نتكلم على البيزنس موديل. ازاي الموضوع ده بيشتغل؟ الموضوع ده بيشتغل بكذا طريقه. الطريقه الاولى بتاعه اللي هي، خلينا نتكلم على حاجه زي كتاب صوتي مثلا اكزامبل او اوديبل او اقرا لي. ان انت عندك زبونين، برضو كنا اتكلمنا على الشيرنج ايكونومي في حلقه قبل كده في الكبسوله. الزبون الاول هو دار النشر او الشخص اللي هيدي لك الكونتنت بتاعك او اللي هيعمل لك المنتج ده. الشخص ده ممكن يكون في حاله كتاب صوتي هو شخص هو الراجل اللي كاتب الكتاب، والراجل الفي او نفسه اللي هتجيبه يسجل الكتاب. او لو هو دار نشر ممكن تقوم هي بالموضوع ده في نظير نسبة اعلى او فلوس اكتر. والزبون الثاني هو الزبون نفسه او اليوزر، المستخدم نفسه بقى ممكن يدفع بطريقتين. الطريقه الاولى ان هو يبقى اشتراك سبسكريبشن موديل، بتدفع مبلغ معين شهري او سنوي وبتتفرج او بتسمع على حاجه من غير اعلانات. او الفريميوم موديل اللي هو ان انت تبقى انت البرودكت، اللي هو انت بتتفرج على اعلانات في نظير ان انت تاخد المنتج ده ببلاش. وده يوزر اكسبيرينس بيبقى صعب شويه نتكلم فيها بعد كده. الموضوع بعد كده ياخدنا لايه الادجز او ايه، ازاي الناس هتتميز على بعض وهتنافس بعض ازاي. الخناقه او المنافسه كلها بتبقى على الكونتنت نفسه او المغني. في حاله منصه الاغاني زي سبوتيفاي او انغامي او ديزر، او الكتاب نفسه في حاله كتاب صوتي او اوديبل او اقرا لي، او البرودكت نفسه او المسلسل نفسه في القطاع بقى اللي هو يعني مختلف شويه زي نتفليكس او زي ديزني بلس، اللي هم بينتجوا ابيسودز وسيريز وحتى دوكيومنتريز، وابتدوا يخشوا ان هم ينتجوا حاجاتهم بنفسهم، لان الخناقه كلها على الكونتنت.
انت بتشوف الشخص ده او الفنان اللي انت عايز تشوفه ده فين، او المسلسل او الفيلم او ايا كان اللي انت عايز تشوفه ده فين، وبتروح للمنصه اللي هو موجود عليها. فتلاقي مثلا ان اليسا مثلا لما ظهرت على ديزر كان موضوع عمل بلبله في المنطقه دي. تايلر سويفت مثلا مع سبوتيفاي عالميا حصل برضو مشكله في الحته دي. ليه؟ لان الناس بتمشي ورا الارتست اللي هو او صانع الفيلم او كاتب الكتاب، ما بيمشوش ورا البلاتفورم نفسه. فالخناقه بتبقى دايما في الحته دي. وبعدين بقى لما تبتدي القصه دي تساتوريت شويه، اللي هو لما حد بقى يبقى موجود هنا وهنا وهنا، زي مثلا عمرو دياب ممكن يبقى موجود على كذا منصه، اليوزر اكسبيرينس بيفرق جدا. يعني سبوتيفاي متميز جدا باليوزر اكسبيرينس بتاعه. في ناس بتحب ديزر، بس انا بيرسونلي يعني سبوتيفاي مريح جدا. فبيبتدي الحته دي بقى بتاعت اليوزر اكسبيرينس هي اللي بتبقى هي الادج او هي السلاح اللي هم بيستخدموه ان هم ياخدوا اليوزر بتاعهم. ده بياخدنا بقى لحته تانية برضو بتاعت الانتاج نفسه. ليه الشركات دي ابتدت تبقى شركات انتاج؟ ليه نتفليكس بقت يعني بتسمى اكبر شركه انتاج في العالم؟ ليه؟ لان لما العدد بيزيد جدا، ومع نجاح الاون ديماند كونتنت واون ديماند ميديا، ومع حجم تضخم شركه زي نتفليكس، بيبتدي ان هم لازم يعملوا كونتنت اكسكلوسيف او حصري لنتفليكس. فبيبتدوا ينتجوا حاجات بالكامل زي ناركوس، زي ذا كراون، زي بلاك ميرور، زي حاجات كتير جدا يعني عشان ما اقعدش اخوض في التفاصيل. بينتجوها عشان انت تروح تضطر ان انت تشترك في نتفليكس عشان تقدر ان انت تشوف الحلقات او المحتوى ده. وكذلك كمان مكتبات الكتب الصوتيه زي كتاب صوتي او اقرا لي او اودبل، بينتجوا هم حاجتهم. حتى ممكن تلاقي كتاب بكذا صوت، كذا فويس اوفر يعني. وممكن تلاقي فويس اوفرز معينين الناس ابتدت تحبهم، فبرضه ممكن الفويس اوفرز هيمضوا مع مين. دي حاجه مهمه جدا جدا. والكواليتي بتاع الحاجه والكوبي رايتس بقى عليها نزاع. يعني كان قليل جدا لما نلاقي ان في نزاع على الكوبي رايتس. اللي اخترع الموضوع ده في الاول كان يعني او اللي ابتدوا يظهروه على الساحه، بلاش اخترع، نابستر واي تيونز اللي بعد كده بقى في ابل ميوزك، بقى في كذا حاجه. ليه؟ لان دول اول ناس وروا اليوزر انه ممكن يسمع وقت ما يحب، او ممكن يسمع اغنيه واحده مش لازم يشتري الالبوم كله، او ممكن يسمع جزء من اغنيه وبعدين يروح يعمل حاجه ويرجع يكملها من غير ما يضطر ان هو يداونلود، ممكن يستريم. وكان في احصائيه سريعه كده بتقول ان 10 دقائق من كل ساعه على الانترنت في 2019 هتبقى في الستريمينج. فده سدس الوقت، وده رقم كبير جدا. فالخناقه بتبقى على الوقت ده. فالانتاج لازم، او شركات بتنتج عشان تتميز بانها يبقى عندها كونتنت او محتوى حصري تقدر انها تخش بيه في المنظومه دي. في برضو ابتدى يظهر حاجات ما كانتش موجوده كتير. يعني ابتدى يبقى في كتاب ظهروا بقوه على منصات دي. يعني كان مش معروفين قوي ككتب، بس لما راحوا للكتب الصوتيه نجحوا جدا. امثله كتير يعني عشان ما اخشش برضو ما اقولش اكزامبلز بعينها، بس بالذات اللي بيكتبوا بالعاميه المنطوقه او بالعاميه، لان ده بيبقى في الكلام سهل، والناس الميلينيالز او الناس اللي هم الاصغر اللي بيستصعبوا اللغه العربيه بقوا بيرتاحوا معاه جدا. فنروح بقى بدي على الفرص فين، او ايه الحاجات الفرص اللي ممكن الناس تستفيد بيها من المنصه. طبعا لو في حد معاه فلوس او معاه تمويل ممكن يخش ينافس، يعمل حاجه عربي منافسه لنتفليكس او اي فليكس او اي سي فليكس او الوحوش دي، او يعمل منصه منافسه للاون ديماند ميوزك، او يعمل منصه منافسه للكتب الصوتيه. وفي برضه الفي او اللي هو ان الناس تروح تسجل صوتها او تاخد فلوس في نظير ان انت تروح تسجل صوتك على المنصات دي. ودي في ناس صوتها مميز جدا تقدر تاخد فيه فلوس اكتر. وفي الترجمه كمان، يعني في كتب انجليزي ناجحه جدا الناس عايزه تسمعها بالعربي، فممكن تترجم انت الكتب دي برضه فرصه كويسه جدا. وعلى المستوى بقى بتاع الاوت سورسنج او الايجنسيز،
في ايجنسيز هتبتدي انها تاخد الحقوق بتاع تسويق الشركات دي، زي ما كاجامي خدت ديزر شفناها في الفتره اللي فاتت، وسبوتيفاي ابتدت تنزل مصر برضو. فاكيد في ايجنسي تظهر مع سبوتيفاي ان هي تسوق لها. كل المنظومه دي هي اللي بتشكل الاعلام في الفتره الجايه. يعني فكره انك تقعد تتفرج على محطه موجوده في الجيل الاكبر، بس في الجيل الاصغر قليله جدا، لان هم اتعودوا ان هم بيشوفوا الحاجه وقت ما يعوزوا، والجيل ده بطبعه عايز كل حاجه سريعه، وعايز كل حاجه بتتحرك، وعايز يبقى عنده كذا اوبشن، مش عايز يبقى مرتبط بحاجه معينه. ويعني توقعنا الشخصي او توقعي الشخصي ان حتى المسلسلات والافلام اللي هي تبع التلفزيون المصري وصوت القاهره وكل المنظومه دي هتبتدي تخش واحده واحده جوه الاون ديماند كونتنت، او السكه بتاعت الصناعه دي، لانها هتختفي لو ما دخلتش في الصناعه دي مع الاجيال. وده كونتنت مهم جدا ولازم يبقى موجود. فنبتدي نشوف شراكات ما بين كيانات حكوميه تملك المحتوى ده، وخصخصه في المحتوى بحيث ان هو يقدر يتحط على المنظومه دي، ويتنافسوا بيه الشركات دي، بحيث ان هم دايما الخناقه زي ما قلنا بتبقى على المحتوى نفسه اللي هو بيجيب لك الزبون. فشكرا، ونشوفكم ان شاء الله في الحلقه الجايه، ونتمنى تكونوا كنتوا استفدتوا.